بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. صدق الله العظيم. سيدي يا رسول الله، وأجمل منك لم تر قط عيني، وأفضل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضرتكم معنا وحلقة جديدة في برنامج الوعد الحق. نرحب بحضراتكم ومعا نرحب بالداعية الإسلامي فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور عمر عبد الكافي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. مرحبا بكم يا بني. كنت أعددت في ذهني مقدمة وخطبة عصماء لسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ولكن يعني من المفارقات الغريبة أن يكون الكلام صنعتي ولا أجد ما أصدر بهذه الحلقة في خلقي وخلق الرسول عليه الصلاة والسلام. هذا أمر طبيعي. أنا لكل محب لرسول الله وكل مسلم والسلام. حتى العاصي من المسلمين يحب رسول الله عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وسلم. هذا أمر طبيعي. يعني نرجو المعذرة من المشاهدين أننا لم نوفي حقه في الكلام، فقد عقد لساني عن الكلام في تضعيف هذه الحلقة التي خصصت لموت النبي ووفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن فضيلة الشيخ، كما وعدنا المشاهدين في حلقة الأمس، هنالك بعض النقاط نود أن نستكملها مع فضيلتكم في صدر هذه الحلقة في علامات الساعة. هل تأذننا قبل أن ندلف إلى وفاة النبي صلى الله عليه وسلم؟ هنالك بعض الأسئلة التي طرحناها على فضيلتكم نجملها فيما يلي. هل من مات قبل أن يدرك علامات الساعة الصغرى أفضل ممن أدركها؟ هل من يدرك علامات الساعة الصغرى تعتبر بمثابة كفارة للذنوب أو عقوبة لسيئات فعلها، هي كفارة أم يعني جزاء أم ثواب أم عقاب أم ماذا؟ وأين المهد المنتظر بعد هذا التجوال والتطواف مع فضيلتكم؟ أحمد الله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نحن قلنا إن الإنسان إذا مات قامت قيامته، تنهي المسألة كلها. فالذي مات من قبل لن يرى هذه العلامات الكبرى، وهذه يعني هذا زمن الفتن، يعني ظهور علامات الساعة الكبرى، هذا زمن الفتن الذي كان يستعيذ منه النبي صلى الله عليه وسلم. كان يستعيذ منه، يعني اللهم إني أعوذ بك من فتنة مضلة. فهذه من الفتن، يعني من الابتلاءات التي قد لا يتحملها إنسان عادي. نعم. فالذي أكرمه الله عز وجل وتوفي من قبل، خلاص المسألة منتهية بالنسبة له، لن يرى هذا. ليس معنى هذا أنه أفضل ممن عاش، لأن هذا قدر الله الغالب. هذا هو التساؤل. يعني هذا قدر الله الغالب أن أعيش في الفتنة. ومن أدركها له سيئات له حسنات. لا أكيد من أدركها وصبر فلا بد أنها، لأنه ابتلاء شديد. يعني تخيل أنت أناس لا طعام ولا شراب ولا محلات ولا أرض تنبت زرع ولا ضروع فيها لبن ولا نخيل فوقها تمر ولا أشجار فوقها ثمار، والناس في جهد جهيد، ويأتي هذا الرجل ليقول أنا معي الطعام فلتؤمن بي أعطيك. هذه فتنة. فمن صبر، يعني هذه طبعا أكيد في ميزان حسنات، لكنها صعبة. يعني قالوا يا ابن الخطاب: رجل لم تعرض له الفتن وعبد الله، ورجل عرضت له الفتن وعبد الله. قال الثاني: من الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. يا سلام، شوف الإجابة العجيبة بتاعت سيدنا عمر. ده امتحن الله، لأن ربنا يمحص بعض العباد بالامتحانات. نعم. فليس معنى هذا أن من مات أفضل من عاش، لا بالعكس. ولكن فضيلتكم علمتمونا في حلقات سابقة أنه بظهور أول علامة من علامات الكبرى رفعت الأقلام وجفت الصحف، لا ثواب ولا عقاب ولا توبة. لا مش لا ثواب ولا عقاب، لا توبة. لكن المستمر على الاستقامة ثوابه محفوظ عند الله لا يضيع، يأخذ حسنات. طبعا. يعني القلم يكتب حسنات وسيئات أيضا. يعني هذا شوف، إن من ثمرات الحسنة والطاعة الطاعة بعدها. من ثمرات الحسنة والطاعة الطاعة بعدها. يعني أنت تزرع شجرة الطاعة تثمر إيه؟ طاعات. صحيح. والطاعات تثمر إيه؟ حسنات. صحيح. وهكذا. والعياذ بالله من بؤس وشؤم المعصية أنها تثمر معاصي وسيئات. فالإنسان لا ينقطع الثواب. يعني محنة شديدة من يصبر فيها ما شاء الله له الثواب الممتحن والمبتلى، وكلنا ممتحن.
الله أكبر. اللهم ثبتنا في لا الإيمان يا رب العالمين. يا رب العالمين. في بس نقطة صغيرة ذكرناها بالأمس وربما عبرت في سرعة الإيقاع الحوار، أحيانا نسرع. نعم. أنت قلت أن يعني سألتني في قضية عمر أهل الجنة وسوف نأتي لتفصيلا. نعم. فقلنا في عمر سيدنا عيسى 33 عاما. نعم. تمام. نعم. فأنت قلت الصغار والكبار، لا، الصغار هؤلاء لهم قطاع خاص في الجنة. قطاع خاص. قطاع خاص يعني نعم. يعني ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. هؤلاء خدموا الجنة. نعم. أو مش خدم يعني وما فيها دني يعني. نعم. فهنأتي تفصيلا بس نعم. لتصحيحا لما قد يخطر ببال الإخوة المشاهدين نعم. والمشاهدات، وليعذروننا فإننا قد لا نكمل نقطة معينة، أو قد نعبر نقطة معينة، أو قد نسرع، أو قد نبطئ. ينتظرونا الى ان شاء الله اخر البرنامج، يعني اخر الحلقات ان شاء الله. ان شاء الله يعني دعائهم لنا سوف يرون خيرا ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. المهدي المنتظر اين هو من علامات الساعه؟ المهدي المنتظر يؤكد كثير او بعض من العلماء انه علامه من علامات الساعه الكبرى، وانا عندما لم اجد في تحقيقي للمهدي المنتظر انه لا في البخاري ولا مسلم فتوقفت، ليس انكارا ولكن يعني قلبي لا يستريح، لأن هذا أمر خطير. لو كان بهذا المنطق لا ذكره الإمام البخاري والإمام مسلم، فتوقفت. لا ذكر له مطلقا. لا توقفت الحقيقة. يعني ليس هذا إنكار. من أين جاء في فكرنا هذا؟ لا، هو موجود في بعض الأحاديث التي حققها البعض، ولكن أنا وقف كما اشترطنا مع الإخوة. فيعني نحن نعرض ما حققناه، ومن رأى غيرنا فله ما رأى ولنا ما رأينا، لأن هذه أشياء ليست معلومة من الدين بالضرورة. يعني من أنكرها فليس بمنكر شيء كبير يعني. نعم. ولكن العلامات يعني فضيلتكم اعتمدتم على أحاديث المصطفى عليه الصلاة والسلام الصحيحة. نعم. هو لا ينطوي في حديث من هذه الأحاديث. لا، هو في أحاديث تخص المهدي المنتظر، ولكن أنا باستقرائي وبتلمذتي على يد علماء الحديث ما استراح قلبي. لا تفتح هذا الحديث. هذا ليس إلا فمن رأى غيرنا فأنا أجل رأي المخالف قبل أن أجل رأي الموافق. نعم. بارك الله فيكم إن شاء الله. هو كان المفروض ماذا سيصنع المهدي المنتظر أصلا؟ ما خلاص أنا الموضوع برمتي يعني. الله كرمكم الله. بارك الله فيك. سؤال أخير في هذا الموضوع حتى نقلب هذه الصفحة، وهي أن نعلم أن ديننا الإسلامي دين يعتمد على الحكمة، والحكمة مقرها العقل، فهو دين عقلاني. ولكن حينما نعرض هذه الأمور التي تفضلتم بها على العقل، ربما مع الذين يعملون العقل كثيرا يرفضون مثل هذه الأمور. فكيف نناقش هؤلاء وكيف نحول هذا العقل؟ أولا على ألسنة الناس يقول لك ربنا عرفوه بالعقل. لا، أنا لا، غير موافق. ربنا عرفوه بالشرع. مش بالعقل. لا، ما جاجرين كان عنده عقل وطلع في سفينة الفضاء ما وجدت الله. عنده عقل أحسن من عقلي وعقلك. الله عرف بالشرع، عرف بالهداية. ولكن بالاستنباط يعني البعرة تدل على البعير والخطوة يدل على المسير. هذا عندما ينحي هواه. لكن من اعتمد على عقله ضل. لو كان الدين يؤخذ بالرأي لكان المسح أسفل الخف أولى من أعلاه. فالقضية كلها ليس كل مسألة أعرضها على العقل. لماذا الظهر 4 ولماذا المغرب 3؟ لماذا صلاة النهار سرية وصلاة الليل جهرية؟ هذه أمور توقيفية يجب أن أقف عندها. فالعقل لا أطلق له العنان. هذا أمر. نعم. الأمر الثاني، ما الذي يضير بعض الناس أن المسيح الدجال موجود أو غير موجود؟ المهم أنه علامة من العلامات، خلاص، سواء هو موجود. لأنه العقل لا يتصور أنه حي طوال هذه المدة. الله عز وجل أبقى عيسى نبي الله هكذا. القضية هنا يعني رب العباد إذا وهب لا تسألن عن السبب. فقدرة الله فوق الشك والتهم. فأنا أقول يعني ليست القضية يعني فلترفض أن المسيح على قيد الحياة. ترفض أن الدجال، لكن اقتنع أنه قادم، خلاص. يعني في الغاية أو في النهاية يعني ثبت لنا أنه قادم. نعم. فالقضية الأهم بقى ماذا أعددت أنا إذ كنت على قيد الحياة لهذا اليوم؟ كما قال أبو العلاء المعري قال المنجم والطبيب كلاهما لا تبعث الأجساد قلت إليكما إن صح قولكما فلست بخاسر أو صح قولي فالخسار عليكما.
الله اكرمك الله. جميل، بارك الله فيكم. ان شاء الله. يعني اسمح لنا ان نقرا هذا الفاكس. الاخت ام هند، شكرا لك على هذا الاطراء في البرنامج، وهي تمتدحنا بما لسنا اهلا له، وتقول في نهايه الفاكس ملحوظه: نرجو يا سياده الدكتور الاسراع في عرض العلامات الكبرى حرصا منا على معرفه باقي سلسله الوعد الحق من حياه البرزخ وما يليها من مراحل. العجله مع هذه العجله عجيبه، يعني عجيبه الكل. طب خير وبارك. هذا فيه حب واشتياق لمعرفه المزيد. خير خير. هذه رغبه في العلم. جزاه الله خير. بارك الله فيك يا اخت ام هند، وكل الشكر للاستاذ الدكتور صلاح رزق على اتصالاته ومواصلته مع البرنامج، ونسال الله تبارك وتعالى ان نكون عند حسن الظن بحضرتكم.